بس ما تعيطش يا نونو، احنا قاعدين مع اصحابنا الحلوين وهنغني لهم اغنية حلوة وهتخليك ما تعيطش. ازيكم يا اصحابي؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا حلوين؟ وحشتوني قوي. اكلتوا اللحمة وانبسطتوا ولا لسه؟ يلا نغني اغنية حلوة عشان النونو عمال بيعيط. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك وتفعلوا الجرس وتعملوا شير للفيديو في كل مكان علشان النونو يسكت. جانا العيد وهنعيد ونذبحك يا خروف سيد. جانا العيد ونعيد ونذبحك يا خروف سيد. أنا الخروف ما أنا الخروف ما أكل لحم كتير، باكل كتير ووزني تقيل، واللي يقرب مني شوية واضربه بقرني ورجليا. ماله الخروف خايف كده ليه؟ هو احنا لسه قلنا عليه؟ ماله الخروف خايف كده ليه؟ هو احنا لسه قلنا عليه؟ هنذبحه نغلي في رجليه وناكله من أمي. عيد وهنعيد ونذبحك يا خروف سيد. جانا العيد وهنعيد ونذبحك يا خروف سيد. جانا العيد وهنعيد ونذبحك يا خروف سيد. نفرح معاه خروف العيد، فرجة عظيم أبو ذبح كبير. اوعوا تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس وتشيروا الفيديو في كل مكان عشان الناس تعرف أبلة ميزة، وتعملوا لايك.